استاذ عباس، تسمح بالدقيقة؟ شو تريد؟ تشرح لي الحقيقة. ايه. لو تهواني وهواك. طيب. لو تنساني وانساك، لو كل من طريقه. استاذ جبار، عانيت من الفقدان هواية. اي فقدت هواي. شو تعوض البشر؟ يعني ما حد يعوض الاعزاء والاحبه اللي فقدتهم. صنعتك امراة؟ اكيد. صنعتني الحاجة ام جبار الله يرحمها والدتي. يعني بديت اتعلم، تلمذت على يدها. كانك بحاجة الى ام. اي اكيد. كنت ولا زلت وسابقى بحاجة الى الام. ماكو بديل عن حضن الام، ماكو. مشكلة هي. ليش حزين اليوم؟ والله اكو قصيدة. هو ارى على وجهك حزنا. اي نعم. كانك بحاجة الى البكاء. اي.